نبقاو في واحد الاطار ايجابي نقدموا فيه لاعبين جاو لعندنا تبارك الله، لاعبين اللي وليدات الرجاء. حاولنا في ذاك الخصاص اللي كان عندنا في وسط الميدان، عندنا شوية على مستوى الاجنحه، داكشي باش فكرنا في الزرهوني وفكرنا في الحفيظي وفكرنا في الوردي نريكوبيريو ولاد اللي عندهم الجينات ديال الرجاء، اللي لعبوا، اللي عندهم تجربه افريقية اللي حنا مقبلين عليها، واللي يقدروا يدخلوا دغيا كما دخلوا، كما لاحظ الجمهور انه من خلال la page ديالنا دخلوا directement في التدريب، ماشي دراري اللي غيبقاو يقلبوا على بلاصتهم ولا على بلاصتهم. حفيظي تيعرفوا ولد الرجاء، زعما ولد الرجاء، الوردي راه دارهم. ما نساوش الوفد ديالنا الشمالي الجديد سي احشا علي، اللي جا من ماتي، اللي كان في المغرب التطواني، والناس اللي بغاو الرجاء. دابا شتي القاسم المشترك بين هاد الناس هادو الرجاء والتجديد. البن جديدة كذلك حتى هو اللي ما كان ساهل. حاجة اللي كنت ديما كنخدم عليها هي تراجاويت، اخاطب فيهم ديك التراجاويت، ديك الروح اللي كيشوف بن جديدة اليوم ويجدد معنا. بن جديدة اللي عنده عروض دولية وكل شيء تيعرفها، كي تنقولوا، وكذلك قبل انه يجدد لموسمين، بقية هذا الموسم هذا والموسم الجاي. كلهم كانوا واجدين. الا تشوفوا، الا كان الزرهوني جا اليوم للرجاء، راه سمح في عرض double ديال داكشي اللي اقترحنا عليه هنايا في الكويت. انا نقولها ما بغاش يمشي. الحفيظي كذلك دار مجهودات كبيرة وجا، وخصني نذكر ليه واحد المساله. الحفيظي الا جا اليوم راه جا، راه سمح بزاف اللي كيتسال الرجاء المتاخرات ديالو، كنشكروه جزيل الشكر. هو راه تيحشم، ما تيقدرش يواجه الصحافة ويهضر قدامهم. كان عنده واحد الملف ديال نزاع وخلاف مع شي مكاتب قدام، حتى هو تنازل على هذاك الشيء. باش نقولوا راه تنازل على 200 مليون، ها تنسطر عليها، 200 مليون تنازل عليها اللي كانت عنده من حقه ثابته. ال transfert ديالو كان حطها litige، ولكن قال لك انا غنتعاون مع هذا المكتب وغنتعاون مع الرجاء في هذه الظرفية هذه وغنجي نلعب معاها نعاونها. يعني راه ما تنقولوش الجديدة الى جدد اليوم راه جدد واحد المبلغ اللي ماشي زعما مقارنة مع داكشي اللي عنده كعرض اليوم. نقولها من واحد الفريق الدوري البلجيكي، راه même pas le sixième، السدس ديال داكشي اللي عنده باش يقبل يجي ويبقى معاك في الرجاء. هادشي كله راه ما تيدارش اليوم، راه ما كيتصايبش بين عشية وضحاها. كتريديجي contrat، تعطيه l'offre رسمي وجي تصور، عيط للصحافه، قدمو. راه كاين كتحاول تقنعو كيبغيش، كتحاول بزاف الامور. غادي يكون عندنا ان شاء الله متسع من الوقت باش نتطرقوا لها. تابعوا حساباتنا على مواقع التواصل، فعلوا جرس التنبيه واشتركوا في القناة. لوماتان سبورتس، نظرة جديدة للصحافة الرياضية.